السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نعلمكم بعض الكلمات باللغة أو اللهجة المغربية أو الدارجة المغربية باللغة العربية. اليوم سوف أعلمكم كلمات بالدارجة المغربية، سأشرحها باللغة العربية. سنبدأ. عندنا كلمة واخا. واخا تعني باللغة العربية حسنا. حسنا. واخا حسنا. الكلمة الأخرى نقول آش. آش وتعني باللغة العربية ماذا. ماذا. الكلمة الثالثة باللهجة المغربية كان غادي. كان غادي. كان غادي وتعني باللغة العربية كان سيفعل. كان سيفعل. أما الكلمة الأخيرة بالدارجة المغربية فين. فين وتعني أين. أين. سأعيد للمرة الثانية. واخا. واخا. واخا وتعني حسنا. آش. آش وتعني ماذا. الكلمة الأخرى كان غادي. كان غادي. كان غادي وتعني كان سيفعل. كان سيفعل. الكلمة الأخيرة فين. فين. فين وتعني باللغة العربية الفصحى أين. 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 أعتقد أن هذه الكلمات سهلة في الحفظ. سأعيدها باللهجة المغربية. واخا. آش. كان غادي. فين. واخا. آش. كان غادي. فين. وشكرا.